اشغال جديدة كاينه على الطريق القصر الصغير. بقاو متبعين الفيديو نكتشفوا شنو بغاو يديروا هنايا، واللي عنده شي معلومة يكتبها لي في ال commentaire. السلام عليكم ومرحبا بكم في vlog جديد. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كنتواجدوا على الطريق القصر الصغير في طنجه. دابا يلا فت شوية منار بارك، كلقيت هنايا الاشغال، قلت غن partager معكم. الناس اللي عندهم فكرة يخليونا في ال commentaire شنو بغاو يديروا هنايا. هانتوما البلاصة راه زوينة بزاف، كندورو كنلقاو البحر وكنلقاو طريفه، ها هي بلاصة. واللي هنا راه كاين الميناء المتوسط. حتى انا اول مرة كندوز لقيت هاد الاشغال، قلت غن partager معكم بما انني عندي قناة ن partager معكم شنو بداو هنايا. فخليكم تبعين الفيديو، نسول شي واحد الا عطاني شي حد شي معلومة. ما عطاني حتى واحد المعلومة، نتوما كتفرجوا. المهم راه كاين الاشغال كاينين هنايا على طريق القصر الصغير. هانتوما راه بداو كينقيو من هنا. غندوزو شوية لقدام نشوفوا الاشغال اللي كاينين تماك، واش كاينه شي حاجة عاوتاني تماك، واش تبان لنا شي حاجة. بحال اللي قلت لكم اللي عنده شي معلومة يكتبها لنا نستافدوا، راه هذا كيستافد مع هذا. انا صراحة ما كنفهمش بزاف في هذا الشيء، ما حتى كنمشي كنشوف الحاجة بعيني كنسيق الخبر، ولكن يعني بالضبط شنو كيديروا الله اعلم. الاشغال راه باينين كيوسعوا في الطريق، هذه راه باينة، ما نحتاجش انا نكتشفوا شنو كيديروا. المهم هاد البلاصة راه كيوسعوا فيها الطريق. وطريق القصر الصغير معروف بالطبيعة، معروف بالبحر، معروف بجبال اسبانيا وجبل طارق، طريفة، كلشي كيبان من هنايا تبارك الله. شوفوا سبحان الله، ما عرفتش واش هاد الماء كيخرج من هاد التراب ولا هما كانوا كيقطعوا، واقيلا كيقطعوا هاد الشيء بالماء وبقى تماك الماء. الله اعلم، والله ما نعرف، زعما على حسب باش ما تكونش الغبرة. شنو بالكم هاد التراب واش هو اللي كيخرج منه الماء ولا هما كانوا كيرشوه بالماء باش ما تطلعش الغبرة الفوق؟ المهم ما نعرف، ما نقدرش نقول لكم شي حاجة ما كنعرفهاش. زعما متتبعين نود انت الاشغال رنون قبريد خبريد من القصر الصغير. المهم راه ديك وكم ما يشكم المعلومة بزاف فيريفيين لنا تصنت صفان دا طنجه خبريدات كنت خكاستيخو عدنا خبريده القصر الصغير ني وداني تطوح نزيل الخارج قعروخا يتمثلنا ان شاء الله وسني قيمان ودوحن نبدو تسندي ودان كنت اسبانيا تسنداني تينغا طنجه هاكا. المهم بريد قاعد درن جات تسكتي من الفكرة وها الفكرة خل الاشغال وبريد القصر الصغير. الصراحة قريت تضرر بزاف قال الفياضات ني عدان الفياضانات ني رجال يوروخا قد بدان الاشغال. نتمنى ان شاء الله دابا لنا هذا سبحان نورمال بريدات خص ضروري ديري ذا مقران، لحقاش يتاوي بزاف، يتاوي الميناء المتوسط، يتاوي غارف، يعني استعمل اليودان بزاف. ولكن مختواري غنيش يمكن رزو ديك ندخلت شي المشاريع النظني ماشي بريد واه مي داكم يضام جمعت لي كومونتير ني غوني سنن شي المعلومة نشقى تسواغد من دار سيطاوين وا زعما يوشي حد شي المعلومة قودا يوشي حد المعلومة من تواري غداني تي سيطاوينينو تسواغد داكيكم من غايغن مينو تقن الله اعلم. المهم قوانتين قضاره ذا بريد وانتي فوق غنسقساو ومتيش حد المعلومات. سبحان الله انا تا شرايرا يوفرو خايك داك سفويت يوزا. قاكم نيش سفادين تيش مرارين وتغدا الصواغ كشار. يعجبني صراحة نرى الاجواء والله الا مرازرين فيديو ني قبر قالوا هتصواكم دا فيديو كي نفس نهار الجمعة نشري وصاد الصواغ فيديو الصراحة وصاد وانتني غصواغ ومي في غديني تكن الشواني كين المعرضني كين السوق سبحان الله. ومي سقسي غنا كاسيدي غاس نداكي طنجه الاجواء فاتح ماي تراح نتفغنا الغابث تكن الاجواء ني. المهم روزري مشي فيديو قبر وانيتين لا سبحانكم يعجبت زم العادة نصحاب طنجه كي طنجاويين من تكن كي فاتح ماي تفغنا الغابات. المهم شو تكن الشوا تسنديني زنوزه الحلويات زنوزه نقشو عيني تفرش. المهم كلشي زنوزه مناين حنا الغابات زنوزان. ايوا صحاب طنجه سني السنين العادة اللي فنيت راح نصاغ خاصم. يتقن شي تفسنا مثانين والسمن يتقن وريت هي واحد البلاصة عاوتاني حتى هي ما عرفتش شنو كيديروا فيها. قيجم كنعاودو في سن السوشال والسنة ملي يتعاوضن السنة من لازم ديك نديها. المهم اللي عنده شي معلومة شنو بغاو يعاوطوا هنايا شنو بغاو يبنيو يخليها لي في commentaire. انا راه ما كنعرفش غير كنصور كن partager معكم اللي كنشوف انا بعيني. الصراحة عندي الفضول شنو بغاو يديروا تماك. خليو لي التعاليق شنو بغاو يصاوبوا تماك. صافي راه هاد المشاريع اللي يمكن نيتين وهكذا يتسوب من الاشغال. هاد المدواسه تدخلني نيت تفنى من اللوسه. ها قد دخلني قاتني لا لا تغري خلو داس دوكاش دخلني غادي واخا راكم تصور شي حاجة من الطبيعة خبريت. ها فين كيديروا ديك الاشغال تماك فين وقفوا يلا وصلوا لتماك يبان لكم التراب والغبره. غنختم معكم فيديو من هنا، كنتمنى ان الفيديو عجبكم وشفتوا معايا الاشغال الجديدة اللي كاينه في مدينة طنجه. تبارك الله عرفتوا ما شاء الله مدينة طنجه شحال فيها هاد المشاريع كيطلعوا جداد، شحال فيها هاد الاصلاحات. غندور لكم شوية الكاميرا تشوفوا هاد الجهة شنو عندهم عاوتاني. الطبيعة غزاله الصراحة. طريق القصر الصغير فيه الطبيعة، فيه ما يتشاف. نلقى الاجواء ذني تنهانت طبيعة الجو سبحان. المهم نهار 1 كي شهر 5 2026.